نتيجة الصبر والاحتساب وانتظار الفرج وعدم اليأس يحصل منها الخير الكثير. والابتلاء والامتحان يجري على الناس، الشدائد تحصل والمضايقات تحصل والأذى والتعدي من الناس يحصل، فعلى الإنسان أن يصبر، كما قال لقمان لابنه: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور، ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور، واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. هذه وصايا لقمان لابنه وهو يعظه، وهكذا ينبغي للمسلم أن يوجه أبناءه وذريته مثل هذا التوجيه العظيم المبارك الذي أثر في الذرية ويؤثر في الذرية. الله ذكر لنا هذه القصة لنتخذ منها قدوة، وأن الإنسان يشكو إلى ربه ولا يشكو إلى الناس. فأيوب إنما شكى إلى ربه، دل على أن الشكوى إلى الله لا تنافي الصبر. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.